بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اخوان، مثل ما تلاحظون هذا ورد القهوة الاحمر 22/7/2024. دا نحرك زرع، وهذا الزرع محرك قبل يومين. شوفوا حتى الازهار بلشت بالنمو، يعني ما توقف نهائيا. شوفوا هاي الفرعة جديدة ولا عبالك محرك قبل يومين، هذا كله محرك. هذا ورد القهوة بنفسج ايضا محرك. حسب الطلبية نجهزها، نحركها، واحنا نتحمل المسؤولية لحد ما توصل للمشتل، و ها هي حدنا المشتل، لان احنا هناك ما نعرف في مي. يعني مثل ما تشوفون حاليا شتلات ممتازة جدا، ما تحتاج اي شيء، فقط مي. راح نشوفكم الجاتروفا كذلك ايضا حركناها. اخوان، مثل ما تشوفون هاي الجاتروفا، راح نشوفكم الريز اللي حركناه. هذا الريز، شوفوا هذا كان ريز هنا، حولناه بهذا المكان حتى يتحرك. وما الجاتروفا او ورد القهوة ما يحتاج تحريك، بس هاي بدعة جديدة. شوف اخوان، هاي جذورها وصار لها شقد؟ يومين، اي تغير ماكو، فقط بالنمو الخضر الجديد. هاي شوف النموات جديدة، هذا كله محرك، بسم الله ما شاء الله. مثل ما قلت لكم التحريك حركة في سبيل يعني يرتاح المقابل من النبات. حركة قبل يومين او 3، والتحريك يكون فقط للطلبية، اللي يحجز له مثلا يريد شتلة او 100 او 200 احرك له. الجملة ماكو، ابو المفرد اذا يريد يخابرني احرك له اللي يحتاجه من شتلات، 1 او 5 او 10، ماكو مشكلة. ورا يومين يجي ياخذهن، او 3 ايام او اسبوع، ماكو اي مشكلة. اما جماعتنا اهل المشاتل اللي حجزوا احرك لهم اياه قبل يومين او 3. اذا شاف نبات باي تغيير عن اللي داق جذر يتركه. والتحريك مالتنا مثل ما تلاحظون ماكو اي ظل، الشمس مباشرة على طول البستان. حتى هذا المكان هذا حتى نخل ما بيه، خاف تقولون حركة بال فوق نخل شي، هذا كله شمس مباشرة. هاي تبقى من الصبح من 6 ل6، الشمس مستمرة. هاي نباتات ممتازة بصحة جيدة. شوفوا طلعنا الخشن خليناه على صفحة، الناعم عزلناه. هذا تجي بشهر 9 تلقاه أكثر من متر. تسليم من الله إن شاء الله. نبات الجاتروفا نبات ممتاز، ناشراني بال story على اليوتيوب، موجود شلون مسويه على شكل سياج، فشي منظر بديع وراقي، خصوصا اذا استمر اكثر من سنة راح يعطيك منظر كلش ممتاز. ننصح به بالاسيجة، الاسيجة الموسمية اللي اقصدها، يعني بالشتاء يجرد الاوراق، صيف ربيع خريف 3 مواسم ونص من الشتاء خضار وتزهير. هاي معلومة لازم تعرفوها حتى مو بعدين تقولون النبات يجرد او شيء، لا، النبات 3 فصول ونص، هاي شرط. واذا بالبصرة او ناصرية احتمال حتى جردة ما راح يجرد، بس يجرد بغداد وفوق. الحلة ايضا ممكن، بس العام ما شاء الله جرد الاقل الشهر. تحياتي والسلام للجميع، مع السلامة.